بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خلق خلقه وبرأ وقسم أحوال عباده غنى وفقرا، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى واستنى بسنته إلى يومنا هذا وإلى يوم اللقاء. بادئ ذي بدء أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحياكم الله أيها الأحبة في هذه الندوة المباركة. معاشر الفضلاء، لم تدخر المملكة العربية السعودية وقيادتها أي جهد في مواجهة الأفكار المتطرفة التي ذاق العالم أجمع من ويلاتها، واكتوت كافة الدول المسلمة من نيرانها وغير المسلمة، والتي لم تفرق هذه الأفكار بين أبيض ولا أسود ولا أعجمي ولا عربي، فالكل أمام التطرف وأهله مشروع استهداف. وانطلاقا وإيمانا أيها الأحبة بقيادة هذه البلاد المباركة لكل بادرة خير، فإن قيادة هذه البلاد المباركة لم تأل جهدا في تبيين عوار هذه الأفكار الهدامة، كونها أيها الأحبة مهد الإسلام وحجر الزاوية في العالم الإسلامي بأسره، وبها أيها الأحبة قبلة المسلمين التي تهفو إليها قلوب عباد الله. وكان لزاما أيها الأحبة أن نبين عوار هذه الأفكار وأن ندعو الناس إلى الوسطية، فكانت قيادة هذه البلاد المباركة المملكة العربية السعودية حرسها الله تقود هذه الجهود وتدحر هذا التطرف، والحمد لله، لكي تؤكد للعالم أجمع أن الإسلام دين الوسطية ودين الاعتدال. وكان لوزارة الشؤون الإسلامية قدم السبق في ذلك بمتابعة وتوجيه من معالي الوزير المبارك الدكتور عبد اللطيف بن عبد الجلال الشيخ سلمه الله وسدده. ومن هذا المنطلق أيها الأحبة حرصت الوزارة بمتابعة حثيثة من مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية بمنطقة عسير ومدير إدارة الدعوة فيها، وبالتعاون مع إدارات المساجد في المحافظات والمكاتب التعاونية، ومنها المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد بمركز تندحة، على إقامة الندوات والبرامج التي من شأنها أيها الأحبة تبصرة الناس بخطر هذه الأفكار. وإن من تلك المبادرات النيرة مبادرة تحصين الفكر، والتي سوف نتحدث هذه الليلة عن إحدى ثمراتها بعنوان الوسطية وأثرها في حماية الأبناء من الفكر الضال، والذي سوف يتحفنا ويفيدنا فيها أصحاب الفضيلة المشايخ الشيخ علي بن محمد النعمي والشيخ حسن بن عايض بن فايع. فحياكم الله أصحاب الفضيلة، وحيا الله الحضور الكرام الشيخ حسين كتب الله أجره، ونسأل الله تعالى بمنه وكرمه ولائه أن يسدد منكم القول والعمل. ولعلنا نبتدئ ندوتنا مع صاحب الفضيلة الشيخ علي ليعرفنا سدده الله وأعانه عن مفهوم الوسطية، فليتفضل حفظه الله. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء برحمته وفضله، وأضل من شاء من عباده بحكمته وعدله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأشكر الله سبحانه وتعالى الذي لولاه لم اجتمعنا في هذا المكان المبارك، ثم أشكر وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد
ممثلة في فرع الوزارة بمنطقة عسير، وأشكر كذلك إدارة الدعوة، وأشكر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندهة الذين حرصوا على مثل هذه اللقاءات، وأسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولهم كل خير وكل توفيق. أيها الأحبة، قرأتم عنوان الندوة: الوسطية وآثارها على الأبناء في محاربة الفكر الضال. وإن هذا العنوان عنوان عظيم يجب علينا أن نقف عند كل مفردة منه. الوسطية هذه هي المفردة الأولى، وبعد ذلك الآثار المترتبة على أبنائنا في محاربة أو التحذير من الفكر الضال. إذا لدينا وسطية ولدينا أبناء ولدينا فكر ضال. فهنا في هذا العنوان نجد الضحية ونجد القاتل ونجد النجاة بإذن الله. فالضحية أبناؤنا والقاتل هو الفكر الضال، ولا نجاة لأبنائنا من قتل الفكر الضال إلا بالسير على الوسطية. هذه الوسطية أيها الأحبة هي العدل والخيار. الوسطية هي حق بين باطلين، والوسطية هي نور بين ظلامين، والوسطية هي هداية بين ضلالتين، والوسطية هي عدل بين ظلمين. الوسطية أيها الأحبة هي العدل وهي الخيار. فالعدل أي أن دين محمد صلى الله عليه وسلم هو ضد الظلم، فهو حق وعدل ضد للباطل والظلم. والوسطية هي الخيار، أي أنها تتوسط طرفين بين إفراط وتفريط وبين غلو وجفاء. هذه هي الوسطية، ودين الإسلام هو دين الوسطية. فالله سبحانه وتعالى في أسمائه وصفاته ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. في إثباته سبحانه وتعالى لصفاته ونفيه عن الصفات التي لا تليق به تجد الوسطية ظاهرة. وكذلك بالنظر إلى صفاته الأخرى: والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون، وهو القابض الباسط. وكذلك تتجلى الوسطية في صفات ربنا سبحانه وتعالى، فهو الخافض الرافع. وفي ذات الوقت يقول سبحانه وتعالى: اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. وسطية، لاحظوا جمال الوسطية حتى في صفات الله سبحانه وتعالى. والله جل وعلا أنزل كتابه بوسطية ظاهرة خالدة. فحينما أنزل كتابه القرآن الكريم ذكر لنا الوسطية الظاهرة في القرآن الكريم،
تأملوا معي مثلا قوله سبحانه وتعالى في صدر سورة الكهف: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. هذه هي المفردة الأولى في تعريف الوسطية، لم يجعل له عوجا أي أنه مستقيم، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. لاحظوا الوسطية في القرآن الكريم، أولا أنه قيم ليس له عوج، ثانيا فيه بشارة ونذارة. هذه سورة الكهف التي نقرأها في كل جمعة وفي أكثر من ذلك يجب أن نتأملها. كيف أن الله قال الحمد لله؟ يجب أن نشكر الله على هذه الوسطية. الحمد لله على الوسطية. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، كتاب الوسط، ولم يجعل له عوجا، قيما من أجل البشارة والنذارة، وينذر الذين قالوا اتخذ الرحمن ولدا ما لهم به من علم، إلى آخر الآيات. الله سبحانه وتعالى ذكر البشارة والنذارة وضرب مثلا للغلاة وهم الذين قالوا اتخذ الرحمن ولدا. وحينما تقرأ سورة الكهف ستجد في كل قصة من قصصها الوسطية، وهنا تتجلى الحكمة في سورة الكهف. كثير من المحاضرات التي ذكرتها أو تكلمت فيها وجدت أن سورة الكهف تعالج قضية من القضايا بشكل ظاهر وواضح. من هذه القضايا قضية الوسطية التي حثت عليها سورة الكهف وحذرت من الغلو والجفاء. كذلك إذا تأملنا أيها الأحبة المرسلين، يعني ذكرنا أن الله سبحانه وتعالى تتجلى الوسطية في أسمائه وصفاته، والقرآن الكريم تتجلى فيه الوسطية. كذلك الرسل حينما قال الله سبحانه وتعالى عنه رسلا مبشرين ومنذرين، لم يجعلهم فقط مبشرين ولم يجعلهم فقط منذرين. المجتمع إذا كان كله بشارة وفرح وبشارة وجنة ومغفرة ورحمة فقط، سيتكئ المجتمع على مغفرة الله جل وعلا وسيضيع الواجبات والحقوق. وهذا ما حدث في أزمنة سيأتي معنا إن شاء الله. المجتمع الآخر الذي يقوم على التخويف وعلى الرعب وعلى الأسى وعلى الأحزان والمآتم والقتل والإرهاب سيكون مجتمع غير صالح للحياة، وسيتكئ على الخوف وسيصيبه اليأس والقنوط. وإنما رسلا مبشرين ومنذرين، دعوة وسطية خالدة وواضحة. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم هو نبي الوسطية، أرسله الله سبحانه وتعالى رسولا بالبشارة والنذارة. كذلك إذا تأملنا إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. كذلك إذا تأملنا تهربت يا أستاذي ذكرني. كذلك أيها الأحبة إذا تأملنا أتباع المرسلين وهم الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، هم الأوائل الذين طبقوا هذه الوسطية. ماذا قال الله عنهم؟ محمد رسول الله والذين معه ما هي مواصفاتهم؟ أشداء على الكفار رحماء بينهم. الله أكبر، ما أعظم هذه الوسطية. لو كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أشداء فقط على الكفار وعلى المسلمين ما استقام الإسلام ولا قام.
ولو كانوا فقط رحماء بالمسلمين وبالمخالفين وبالضالين ما استقام الإسلام ولا قام، لكنه ذكر وسطيته سبحانه وتعالى فقال وهو أصدق القائلين أشداء على الكفار، يعني على أصحاب الضلال، رحماء بينهم. الشدة طبعا لها ضوابط وستأتي معنا إن شاء الله. فالشاهد أن الوسطية تتجلى. وأختم بالوسطية التي ذكرها الله سبحانه وتعالى ليس فقط في العقائد وفي الصفات والأسماء وفي المرسلين وفي دعوة الصحابة وحرصهم، بل حتى في عاداتنا وفي تعاملاتنا. ماذا قال الله جل وعلا؟ وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة فقط ولا تنس نصيبك من الدنيا. هذه هي الموازنة والوسطية. انظر إلى المشي وإلى الصوت واقصد في مشيك واغضض من صوتك. اقصد في مشيك كيف؟ حتى المشي ربانا الله سبحانه وتعالى على أن نكون وسطيين فيه. حتى المشي واقصد في مشيك، يعني امشي، لا تمشي بسرعة مخيفة ولا تكن بطيئا، بل هناك أثر عليها صحيا حتى. واغضض من صوتك، فلا تكن صخابا وفي نفس الوقت لا تكن متهتما لا يفهمك أحد. هذا ما وسعني في هذه الدقائق المعدودة، وأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق. شكر الله لكم صاحب الفضيلة على ما أفدتم. صاحب الفضيلة الشيخ حسين ابن الشيخ حسن حفظه الله تعالى وسدده، لو تبين لنا دور الأسرة في تعزيز الوسطية التي تكلم عن مفهومها صاحب الفضيلة الشيخ علي، شكر الله لكما. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه الله، أما بعد. أسأل الله جل وعلا أن يرزقني إياكم الاعتدال في الأمور كلها، وأن يسلك بيننا وبكم سبل الرشاد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وجنبنا ما تبغض وتأبى. أيها الأحباب الكرام، كان لي من هذه المحاضرة دور الأسرة في تعزيز الوسطية وأهمية حماية الفكر وسبيل تحقيق الوسطية، وأستاذن المقدم وفقه الله في أن أقدم بعض العناصر على بعض لعلها أن تكون أرتب من ذلك. فأهمية حماية الفكر. نحن أمة الوسط كما عرفها فضيلة الشيخ وفقه الله، أمة مثالية عبر التاريخ، وسطية في عبادتها، في معاملاتها، في سلوكها، في أخلاقها. ولما عاش السلف الصالح رضي الله عنهم وأرضاهم على الوسطية التي تركها عليهم الرسول صلى الله عليه وسلم، عاشوا بعد ذلك أعزة، وكان لهم قصب السبق، ولا زلنا إلى اليوم نذكر ذلك الجيل المبارك، ونسأل الله جل وعلا أن يجمعنا وإياكم به في جنات النعيم. أيها الأحباب الكرام، حماية الفكر مهمة في بداية الأمر، لنعلم أن الفكر إذا مال إلى أحد الطرفين، إما إلى الإفراط وإما إلى التفريط، فسد الإنسان وفسد سلوكه وانحرف مساره. فإذا تطرف الإنسان ظانا منه أنه ينصر دين الله، وأن عنده من الحماس ما يريد أن يستخدم فيه العنف أو غيره، فليعلم بأن الذي وضع المنهج هو الله، والذي تكفل بتبيين هذا المنهج هو الرسول صلى الله عليه وسلم. والله جل وعلا هو الذي يطلع على سير عباده، وكل ما يجري من المؤثرات التي تؤثر على فكر ذلك المسلم ليتحمس أو ينفعل، فليعلم بأن الله يقول ولو شاء الله ما فعلوه، فالأمر لله من قبل بعد. وعليه أن يعلم بأن الذي وضع هذا المنهج جل وعلا
أمره بأن يفعل ما يستطيع، وأن يسير على المنهج الذي فعله النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم في بداية دعوته عندما كان يدعو صلى الله عليه وسلم وأتوه في صلح الحديبية وقالوا لا نعرف الرحمن، عندما قال بسم الله الرحمن الرحيم قالوا ما نعلم الرحمن، فقال الرسول امحها يا علي، اكتب باسمك اللهم، وهو يعلم صلى الله عليه وسلم أنه على الحق، ويعلم بأن دينه نافذ، ويعلم بأنهم على الباطل، لكنه صلى الله عليه وسلم يسير على وفق المنهج الذي رسمه له الحي القيوم عز وجل. أقول عند هذه النقطة وفقنا الله وإياكم، نحن نغار على ديننا وعلى محارمنا، ونحزن لإخوان المسلمين في كل بلد، أسأل الله أن ينصرهم إنه على كل شيء قدير، لكن ينبغي أن يكون حماسنا وتصرفاتنا على وفق ما تركنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم. إذا في هذا الجانب وفقنا الله وإياكم من حرص الإنسان على دين لا يتحمس فيخرج عن المسار الصحيح، وفي المقابل وهي من أخطر الأفكار التي نعاصرها في هذا الزمن منهج التفريط والتساهل والبعد عن المسار الصحيح، فكلا الطرفين نقيض. رضي الله عن الإمام علي عندما قال خير الناس هذا النمط الأوسط، قال خير الناس هذا النمط الأوسط الذي يلحق به التالي ويرجع إليه الجافي. رحم الله الإمام علي. خير الناس أو خير نمط الناس أو خير الناس هذا النمط، يعني الوسطية، هذا النمط الوسط الذي يلحق به التالي مقصر ويرجع إليه الغالي، وهذا هو الذي تركنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك لا بد أن نعلم وفقنا الله وإياكم إن ترك هذا الفكر بطرفيه الإفراط والتفريط يضرب أطنابه في أوساطنا، فإنه سيخرج جيل بعيد عن منهج الرسول صلى الله عليه وسلم. وأنا أقول يا أخوان، الرسول صلى الله عليه وسلم اهتم بهذه الوسطية صلى الله عليه وسلم في حماية الجيل المبارك الذي عاش فيه الصحابة رضي الله عنهم بثلاثة أشياء. حمى بها صلى الله عليه وسلم هذا الفكر، وحمى بها الصحابة صلى الله عليه وسلم. الأمر الأول تثبيت العقيدة الصحيحة بمعانيها صلوات ربي وسلامه عليه، فكان يثبت العقيدة صلى الله عليه وسلم ويبين لهم بأن الأرزاق بيد الله، والآجال بيد الله، والمستقبل في علم الله، والأمر بيد الله من قبل ومن بعد، حتى يثبتوا على عقيدة الرسول صلى الله عليه وسلم في كل أمورهم. قوما أتوا إليه صلى الله عليه وسلم أو إلى بيت عائشة فسألوا عن عبادة الرسول، تعلمون هذا الحديث، وقالوا هذا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. لا، وقال أحدهم أما أنا فأصوم ولا أفطر، قال الآخر أما أنا فلا تزوج النساء، وقال الآخر أما أنا أقوم الليل كله. فقال صلى الله عليه وسلم، وقصدهم العبادة، لكن قال صلى الله عليه وسلم والله إني لا أخشاكم الله وأتقاكم له، إني لا أصوم وأفطر وأقوم وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. إذا أردت أن تجتهد خلاف المنهج، وإن كنت تتصور أنك تتعبد أو تتقرب، فلم يترك لنا المجال، بل الله يقول وما أتاكم الرسول فخذوه وما أنهاكم عنه فانتهوا. فنحتاج إلى مسك هذا الطريق وفقنا الله وياكم. الأمر الثاني من الأشياء التي حمى بها الرسول الفكر صلى الله عليه وسلم تعرية الشر وبيانه للناس صلوات ربي وسلامه عليه. هذا الموقف الذي حصل في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم عندما أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه بصحيفة من التوراة، كما يقال حب الاستطلاع، فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه صلوات ربي وسلامه عليه، وقال أمتهوكون بعدي يا ابن الخطاب؟ والله لقد جئتكم بها بيضاء نقية، والله لو أن موسى حيا ما وسع إلا اتباعي. حماية الفكر في هذه الناحية عمر رضي الله عنه على علمه وفضله. هل تتوقعون يتغير فكره؟
المرجعية موجوده هو الرسول صلى الله عليه وسلم، المدينة مأمونة. يعني ليست يعني كم الفرق بين الثرى والثريا. الرسول يحذر ويحمل الفكر في ذلك الزمن صلوات ربي وسلامه عليه، ويحذر حتى من حب الاستطلاع. اللهم صل وسلم عليه. عمر صاحب علم، الرسول موجود صلى الله عليه وسلم، المدينة مأمونة. ذلك يقول صلى الله عليه وسلم يغضب وينكر على عمر ويوجه إلى المسار الصحيح صلى الله عليه وسلم. فكيف يا أخوان، كيف يا أخوان من يدخلون الآن إلى المواقع سواء في الإفراط أو التفريط؟ ماذا تتوقعون عن أجيالنا اليوم؟ بل مع شديد الأسف من أجيالنا اليوم من يدخل إلى المواقع المشبوهة، قنوات السحر والشعوذة، قنوات الأفكار الهدامة، ثم يقول في نفسه حب استطلاع، وأنا الحمد لله عندي إيمان وعندي تقوى. إذا دعت النفس ذلك المتطلع أو المتصفح أو الداخل إلى تلك المواقع، دعته نفسه وتذكر أو احتج بأنه على علم وأنه يعرف الحق من الباطل، فليتذكر ذلك التحذير الذي وجهه النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيار الصحابة، إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أمتهوكون بعد ابن الخطاب؟ وكم يا أخوان انسل في هذا الزمن من أبنائنا وإخواننا عبر هذا المسار، حب الاستطلاع، ثم لم يكن حتى انحرف. والرسول ذكر صلى الله عليه وسلم في الدجال في آخر الزمان خطر الفتن وخطر الانحراف على الفكر، عندما يخرج رجل فيقول له الناس: إلى أين تعمد؟ قال: أعمد إلى هذا الذي خرج. قالوا: وما تؤمن بالله؟ قال: ما بربنا خفاء. يقول: أعرف ربي لكن أرى ماذا يفعل هذا الرجل. حب استطلاع. يقول صلى الله عليه وسلم: فلا يزال به حتى يكون من أتباعه. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. فالرسول حمل الفكر صلى الله عليه وسلم واهتم به صلى الله عليه وسلم من ناحية تثبيت العقيدة كما ذكرت لكم سابقا، وتعرية الشر. عرفت الشر لا للشر لكن لتوقيه، ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه. الأمر الثالث وهو الاهتمام ببيئة المتربي، وسأذكرها إن شاء الله في العنصر الثاني. الاهتمام بالبيئة التي يعيش فيها المتربي بدءا من الأبوين، ثم التعليم، ثم وسائل الإعلام، حتى يحفظ هذا الجيل. وقد نشأت هذه البلاد والله الحمد فترة من الزمن على منهج سلفها، ولم نجد ولله الحمد من تلك الأفكار شيئا إلا لما خرج بعض أبنائنا عن هذا المسار بالتطلع يمنة ويسرة، تركوا الأصول وذهبوا للحواشي، فحصل ما حصل. نسأل الله أن يحفظ ديننا على كل شيء قدير. هذا والله أعلم، صلى الله على محمد. شكر الله لكم صاحب الفضيلة ونفع بما قلتم. الشيخ علي حفظك الله والجميع، لا يخفى على كل عاقل خطر التطرف والغلو، فلو تفضلت ببيان ذلك الخطر وذمه من منطلق الكتاب والسنة سددك الله. الحمد لله. أيها الأحبة، لا يخفى عليكم أن الغلو والتطرف مرض خطير قد عالجه نبينا صلى الله عليه وسلم في بعثته ونبوءته ورسالته. والله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. ونبينا صلى الله عليه وسلم قد وضح لنا في كثير من الأحاديث أن سبب ضلال الأمم هو الغلو. فأول شرك جاء في الكرة الأرضية كان بسبب الغلو. منذ آدم عليه الصلاة والسلام إلى نوح عليه الصلاة والسلام ما كان فيه شرك. ربما يضعف الإيمان يقوم، لكن الشرك غير موجود حتى جاء الغلو في الصالحين فوقع الشرك.
فأداة الشيطان الكبرى لتغيير المجتمعات وتضعيفها وإرهاقها وقتلها وهزيمتها هو الغلو في الصالحين أو في أي جهة من جهات الحياة. فالغلو مرض خطير وقد حاربه نبينا صلى الله عليه وسلم. تأمل معي قصة ذلك الرجل الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا سيدنا ويا ابن سيدنا، ثم مدح النبي صلى الله عليه وسلم وهو يستشعر، فقال عليه الصلاة والسلام: أيها الناس، قولوا بقولكم أو بعض قولكم ولا يستجرينكم الشيطان. وفي رواية: لا تغلوا في المدح، لأن كثرة المدح من الغلو الذي يفتن المادح والممدوح. كذلك جاء رجل فتحدث في قضية شهيرة، قضية قتل. قال النبي صلى الله عليه وسلم في هدية عبد أرام، قال ذلك الرجل: كيف ندي يا رسول الله من لا شرب ولا أكل ولا نطق ولا استهل، فمثل ذلك يقال. وبدأ يغلو في استخدام الكلمات. قال صلى الله عليه وسلم: إنك من إخوان الكهان، فأمره بالتوقف. فحتى الغلو في استخدام الكلمات والتقاعد حاربه الإسلام يأمر بالفصاحة وفي نفس الوقت ينهى عن الغلو وينهى عن المبالغة في اختيار الكلمات الموحشة، لأن ذلك يؤدي إلى عدم الفهم وإلى تكبر المتكلم. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم فوجد إحدى نسائه تصلي الليل وهي مرهقة، تقوم الليل تصلي تريد الخير، كانت مرهقة فتمسك بحبل، ربطت حبل ممسك به وتصلي. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وقطع هذا الحبل أو أمر بقطعه، وأمر تلك المرأة أن تصلي ما استطاعت، فإذا غلبها النوم فلتنم، كما ذكر هذا الشيخ حسن قبل قليل قصة 3 نفر الذين غلبوا، لكن النبي صلى الله عليه وسلم أرشدهم فتابوا وأصلحوا أنفسهم. فالغلو في الدين حاربه نبينا صلى الله عليه وسلم في عشرات بل مئات الأحاديث الصحيحة. وجاء في مسند أحمد عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والغلو في الدين، فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. ومر بأناس من النصارى قال: أولئك قوم كانوا إذا مات الرجل الصالح فيه بنوا على قبره مسجدا، أولئك شرار الخلق عند الله سبحانه وتعالى. ونحن لا لسنا بمنع عن الأمم، ما كان في الأمم السابقة سيصيبنا شئنا أم أبينا. والدولة والأمة الآن تعيش طريحة الفراش، أرهقتها أوضاعها وأنهكتها أوجاعها، ولكن ما زال هذا البلد ولله الحمد ما يزال هناك أمل، فهو بلد وسطية، ويجب على المسلمين أن يحذوا حذوه. يجب علينا جميعا أن نتمسك بهذه الوسطية التي شرفنا الله: كنت خير أمة أخرجت للناس. بماذا؟ وكذلك جعلناكم أمة وسطا. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، هناك قال: كذلك جعلناكم أمة وسطا. فمدح الله سبحانه وتعالى بهذه الوسطية. كيف أستطيع أن أنجو من هذا الغلو؟ أنجو بنفسي وأنجي أبنائي ومجتمعي ووطني وأمة الإسلام من هذا الغلو.
كيف أنجو ولا أقع في هذا الغلو؟ ما هي الأسباب؟ أولا العلم. إذا أردت أن تنجو من المهالك ومن الغلو فعليك بالعلم. فالعلم قال الله عنه هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا يستويان مثلا. فالذي يعلم يعرف أن هذا الأمر خطأ وهذا الأمر غلو وهذا الأمر جفاء وهذا الأمر تطرف، وبذلك ينجو وينجي الناس. لكن الجاهل سيحكم على نفسه بالإعدام، كما جاء في قصة ذلك الرجل الذي أراد أن يتوب بعد أن قتل 99 نفسا. ذهب إلى الجاهل وهو الراهب قال له ليس لك توبة، فحكم على نفسه بماذا؟ بالإعدام، قتله. قال ما بقي أنت، هذه 100، أنت الرجل 100. لكن حينما ذهب إلى العالم اللي ما عنده تطرف ولا غلو ولا جهل، كان أن جهل العالم ونجاه ذلك الرجل. قال ومن يحول بينك وبين التوبة؟ فالعلم أمره عظيم للنجاة من التطرف والغلو، والجهل هو البوابة الكبرى للدخول في التطرف والغلو. وكم قاست الأمة من الجهل والجهال. كثير من الناس، وأنا أنبه إخوة طلاب العلم والأئمة والخطباء والمربين والدعاة إلى الله سبحانه وتعالى والآباء إلى أمر مهم جدا في التربية على الإسلام وعلى أمور الإسلام. ما وقع بالأمة في الأخطاء والغلو إلا لأننا ربينا أبناءنا على حب الخير وتكاسلنا في التحذير من الشر. ولهذا يقول بعض علمائنا رحمه الله إنما أصيبت الأمة لأن كثيرا من المربين حثوهم على الخير وعلى الهدى وعلى الصلاح وعلى الفلاح وعلى الصلاة وأجر الصدقات وبر الوالدين، ولكن المربين تغاضوا عن التحذير من الشر، فوقع في الأمة الغلو والتطرف. نقول لهم مثلا اذهبوا إلى داعية الخير، هيا محاضرة، في نفس الوقت ننسى أن هناك دعاة شر، ما نحذرهم من دعاة الشر لأنهم يقولون هذه غيبة ونميمة، فوقع أبناء الأمة في هذا. اذهبوا إلى العلماء، اذهبوا إلى المشايخ، إلى المحاضرات، إلى الندوات، وتركنا جانب خطير جدا يوقع أبناءنا في التطرف والغلو والإرهاب، وهو التحذير من دعاة الباطل ودعاة السوء ودعاة الأحزاب والمناشر السياسية والفكرية. هذا أمر مهم جدا في التربية. كذلك أيها الأحبة، حتى لا أطيل، من الأمور المهمة جدا وأختم به العلاج الصحيح. خلال التاريخ الإسلامي وقعت الأمة في شرور كثيرة، كان سببها أو أقوى أسبابها أننا ما عالجنا التطرف العلاج الصحيح. أذكر لكم بعض الأمثلة. تأملوا معي فكر الخوارج. جاء شخص إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قصته معروفة، قال إني يا محمد انظر إلى هذا الغلو والتطرف. هذا الرجل جاء يوم المسجد النبوي ورأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي يحدث ويعلم أصحابه. انظر ماذا صنع هذا الرجل. انزوى في ناحية من المسجد وظل يصلي. لاحظ كبر واحتقار المسلمين. احتقر من؟ احتقر محمد بن عبد الله سيد الحنفاء والمتقين. احتقر الصحابة أبا بكر وعمر، قال هذا ما عنده مسألة وراح يصلي. شوف الغلو ماذا أوصل هذا الرجل. نظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم، قال يا أبا بكر قم فاقتل ذلك الرجل. ذهب أبو بكر الصديق وإذا به ساجد. يا رسول الله كيف أقتله وهو ساجد؟ اذهب يا عمر اقتله.
ذهب فوجده ساجد سجود طويل، الرجال شاب محتقر الناس واعتقد أنه هو الصح. في الأخير أرسل علي بن أبي طالب فهم به رضي الله عنه ورضي عن الجميع، هم أن يقتله فلم يجد ذلك الرجل. قال عليه الصلاة والسلام: لو قتل هذا الرجل ما وقعت فتنة في الإسلام، كما قال عليه الصلاة والسلام. لاحظ معي هذا العلاج الذي أنا أقصده. العلاج الذي أقصده أن الإنسان لا يقترب بكثرة السجود والخشوع، قد يكون هذا الساجد العام مقترب لغيره. فالنبي صلى الله عليه وسلم أراد حسن الموضوع لكنه شيء أراده الله. مثال ثاني في العلاج: حينما نشأ الخوارج اللي قتلوا الناس وحاربوا الصحابة وكفروا المسلمين، طبعا الناس في ذلك الزمن أرادوا القضاء على فكر الخوارج. نبتت نابتة، قالوا بما أن الخوارج يكفرون مرتكب الكبيرة ماذا نصنع؟ نقول أي معصية ما هو مشكلة. فنشأ ماذا؟ الانحلال. الانحلال لا يعالج التطرف، لا بد من العلاج. فنشأ طائفة المرجئة التي عانى منها المسلمين كثيرا، لا يكفرون أحدا ولا يعتقدون أن أحدا يعصى الله أبدا. كل مسلم مستوي مع غيره كامل الإيمان، فالتطرف لا يعالج التطرف. كذلك انظر معي المثال الذي يليه: حينما نشأ الرافضة الذين غالوا في حب أهل البيت نشأت الناصبة. قالوا بما أن هؤلاء رافضة يغلون نحن ناصبة نسب. آخر شيء انظروا معنا في المذاهب الفكرية المعاصرة الآن. الشيوعية حينما قالت الكل مشترك في المال، الجميع مشترك، حاولتها الرأسمالية فسقطت هذه وستسقط هذه. فالعلاج الوحيد في الوسطية، والله أعلم. صلى الله على محمد اللهم صل وسلم. كتب الله أجركم صاحب الفضيلة. معاشر المسلمين، ونحن نرى هذا التحذير الشديد من هذه الأفكار، يجدر بنا أن نسعى في حماية فكر الأبناء من تلك المخاطر. فودنا صاحب الفضيلة الشيخ حسن أن تبين أهمية ذلك ودور الأسر في تعزيز هذا الأمر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة. فذكر صلى الله عليه وسلم في الحديث: أبواه يهودانه أو يمجسانه، إلى آخر ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. هذا دليل يا أخوان على أمور. الأمر الأول أهمية الأبوين بالأسرة في التوجيه. الأمر الثاني أن الأبناء في المراحل الأولى يحتاجون إلى التوجيه، يحتاجون إلى التربية. كثير من يا أخوان يفرط في هذا الجانب حتى يشتد عود الابن ثم يتفلت. في فترة من الفترات تجد الابن ملاصر لأبيه، مقلد له، يتحرك معه في فترة ما قبل الدراسة. يعني ترى فعلا يرى أن هذا الأب هو النموذج ويستمر معه فترة من الزمن. في هذا الفترة يا أخوان ترك أبناؤنا ضحية لبعض وسائل الإعلام، ضحية لأمور كثيرة. وفي هذا الزمن بالذات سلم أبناؤنا اليوم إلى هذه الأجهزة، والأسر مع انشغال الأسر، الأب والأم عاش في أوساطنا أيتام مع وجود الأبوين. ليس اليتيم الذي قد مات والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. وقال القائل: إن اليتيم الذي تجد له أما تخلت أو أبا مشغولا. إن اليتيم الذي تجد له أما تخلت أو أبا مشغولا. أبناء اليوم سلمهم هذه الأجهزة، أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. والله أن نخشى إن لم يحفظ الله أجيالنا يا إخوان أن نفاجأ بجيل فيه من الشر ما الله بعليم. قال صلى الله عليه وسلم في الحديث: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليسلطن الله عليكم شراركم فيدعو خياركم فلا يستجاب لهم. يخرج جيل يا أخوان من أسرنا أهل شر،
من هذه الأجهزة المعروفة الآن عندنا. ولذلك إذا عرفنا يا أخواننا الآن فعلا حتى يشعر الأبوين أو تشعر الأسرة بأهمية دورها، إذا علمت بأن الأمر يعني نعيش فترة غزو مركز على أبنائنا. قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم في حديث حذيفة رضي الله عنه عندما قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر فأتانا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: يا رسول الله، فهل بعد هذا الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخن. قال: وما دخنه؟ قال: قوم يستنون بغير سنتي ويهتدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر. فقلت: يا رسول الله، فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة على أبواب جهنم من أطاعهم قذفوه فيها. أجيالنا اليوم تساق بشر، نسأل الله أن يحفظهم بحفظنا على كل شيء قدير. وإذا ما تدارك الأبوان في الأسرة الدور الحقيقي لهم، أنا أعلم يا أخوان وتعلمون جميعا، لابد نكون صرحاء، الأبناء قد لا يستجيبون للآباء. معاناة الغيورين في الأسر معاناة، أمور كثيرة، لكن أد الذي عليك والله جل وعلا سيوفق في ذلك. أما أن يترك الإنسان ويترك أسرته وأجياله يتخطفون بين يديه ولا دور له، إذا علم الله صدق النية وأداء الدور في الحماية فإن الله سيحفظهم. إذا علمنا هذا الخطر يا أخوان فإن ينبغي أن يكون للأب جلسات مع أبنائه وبناته، ولكني أركز على قضية في هذه الجلسات: لا يقود الإنسان حماسة على إصلاح ذريته إلى الشدة والتنفير، فإن في زمن إذا شرد الابن أو البنت من الأبوين معدن الحب والحنان فسيتجهون مباشرة إلى غيرهم، ولا شك في ذلك، وقد حصل هذا الأمر. ينبغي أن يكون تشعر الأسرة بالحب والحنان والتقارب والاهتمام حتى يكون للتوجيه لها أثره. يعني يا أخوان أبنائنا الآن في مسألة الصلاة وجدت ثمار الآن، ثمار العنف على بعض الأبناء، أخذهم بالقوة. حقيقة أنه يتألم الأب لتقصير أبنائه، يتألم الانحراف الموجود في أبنائه، يتألم، لكنه ينبغي أن يعلم بأن الموفق هو الله والمصلح هو الله، وأن قد سبق من الأنبياء من لم يستجيبوا لهم أبنائهم كما ورد في قصة نوح عليه السلام مع بذل الجهد. لكن ينبغي أن تدعو الله جل وعلا وأن تجتهد. والله يا أخوان لقد عاش أبناء فترة أو أباء فترة من الزمن معاناة مع أبنائهم ومع بناتهم، ومع ذلك اهتموا بالتوجيه والنصح وإدامة الدعاء فترة من الزمن، وأعاد الله الأبناء إلى الصلاح. أسأل الله أن يصلح أبنائنا جميعا. فأقول يا أخوان ينبغي أن تستشعر أولا حتى تهتم بدورك أن الموضوع خطير جدا، وأن أصبح اليوم التوجيه عام على الأسرة بكل ما تتوقع. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. والأجهزة هذه ما تنحل إما اتجاهات منحرفة ضالة، وإما مسالك ردية انحرافية، يعني كما تعلمون بتشتيت أبنائنا اليوم. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. من كان يتصور يا إخوان أن يحدث في أبنائنا شيء من الانحراف أو شيء من الإلحاد؟ بدأت بذرات لا كثرهم الله، يعني فيهم من الاستنكار، إنكار العبادات، تمرد على الدين. من أين أتى هذا الجيل يا أخوان؟ هذا خطر موجود الآن، لأن لم يعد الموجه الأب والأم، لم يعد الموجه المسجد، لم يعد الموجه ذلك المعلم. أصبح التوجيه من هذه الأجهزة التي لا رقيب ولا حسيب من الآباء والأمهات عليها. الأمر الثاني يا أخوان في التوجيه وهو كثرة الدعاء والإلحاح. والله يا أخوان الأب الآن والأم في الأسرة يعني مثل ما أنك ترى ابنك الآن في العناية أو يفعل يعني يعمل له عملية وأنت خارج العناية والعملية، يا رب أشفه، يا رب يا رب احفظ لي هذا الابن، أو في حادث أو في سحر أو في عين وأنت تدعو له وأنت مهموم. ينبغي أن تستشعر هذا الجانب،
وأن تدعو أن أبناءنا وبناتنا في خطر فتدعو وأنت صادق، أسأل الله أن يجيب دعوتك. لابد أن تدعو يا أخي في سجودك، تدعو لهم يا أخوان بحرقة أن يحفظهم الله بحفظه، فالمسألة خطيرة، أسأل الله أن يحفظ أجالنا. منها وفقنا الله وإياكم كما ذكرنا، ينبغي أن ننبه أبناءنا يا أخوان، تحذير كما ذكرت سابقا، تحذير الأبناء مهم كما ذكر الشيخ الله يوفقه، يعني توجيه والاهتمام بالتوجيه والترغيب والحث على الأعمال، لكن قد يغفل الإنسان عن التحذير. تدري الابن الآن لما يدخل مع رفقاء السوء أو يتعرض للبرنامج في الجهاز الذي بين يديه ثم يتذكر ذلك التوجيه اللي قلت لك، قلت ترى بيحدث كذا وانتبه من كذا واحذر من كذا، لما يعرض عليه هذا الأمر وإذا بقد أعطيته التحذير رجع إلى فكرة، قال نعم إذا حصل ما ربني عليه الوالد أو الوالدة، حصل ما خوفوني وحذروني منه، فإنه يرجع بإذن الله جل وعلا. الآن يا إخوان لو قلت له الآن يعني بعض الآن واحد خبير في التجارة قال ترى إذا المسلك التجاري هذا ترى ما يصلح، رجل خبير خلاص تركه، ترى اللي يسلكون التجارة هذا ترى يفعلون كذا وكذا، جلس في مجلس إذا بيمارسون التجارة يفعلون كذا وكذا، قال سبحان الله حذرت من قبل. فالتحذير مهم، وفقنا الله وياكم لأجيالنا لأبنائنا وبناتنا. واليوم يا أخوان إن لم نقف محذرين وموجهين ومربين وداعين فالأسرة في خطر، أسأل الله أن يوفقنا وياكم. مسألة الوسطية يا أخوان اللي تحدث عنها وخصها بالذكر يا أخوان، نحن فعلا نحتاج لها. لأجيالنا الآن يا أخوان نفرح، الله يوفقكم في توجه أبنائنا الآن للاستقامة، صلى الله لهم التوفيق والسداد. أبنائنا وبناتنا إذا استقام الإنسان نفرح وندعو له بالتوفيق والسداد. وإياك ثم إياك، إياك ثم إياك في وسط هذا المعمعة أن تخاف من استقامة ابنك أو استقامة بنتك فتحاول أن تصرف عن الحق. وقد وجد في فترة من الزمن من يمر على بنته في الليل وهي تقوم الليل فيركلها برجله، نسأل الله أن يحفظ وإياكم، ويصفها بالتشدد، أو يرى ابنه على الخير وعلى الاستقامة فيحذره من ذلك. والله ثم الله أن دور بعض الآباء في هذه الأيام دور سلبي، خاصة مع ابنه المتوجه، ابنه المستقيم. ندعو لأبنائنا بالتوفيق، سلموا من المخدرات، سلموا من الانحراف، سلموا من ندعو لهم بالتوفيق، ولكن أيضا ينبغي أن نقول انتبه، قد تجد في أثناء التوجيه من يوجهك في أشياء خارجة عن منهج الكتاب والسنة، هذا أمر مرفوض. يا بني لا يقودك العاطفة والاهتمام بدينك أن يحمسك بعض الأشخاص حتى تتصرف تصرف يخرجك عن مسار نبيك صلى الله عليه وسلم. ينبغي وفقنا الله وإياكم. وأنا أعلم يا أخواننا سيحتج بعض الآباء في الأسر بقلة العلم وبقلة بقلة العلم وبقلة التأثير، لكن لابد أن يكون بدوره حتى ولو وجه إلى من ينصحه وإلى من يسير على طريقه. بل نبقى يا أخوان كالرقابة المنضبطة على أبنائنا وبناتنا وفقنا الله، فلا نخونهم ولا نترك لهم الحبر على الغارب. والفترة أعيد فأقول الفترة التي ابنك بين يديك وفي يدك، انتبه لهذه الفترة ووفقك الله. أسأل الله لكم التوفيق والسداد، وصلى الله على محمد. كتب الله أجركم وسدد منكم القول والعمل. الشيخ علي حفظك الله والحضور، بودنا أن توضح لنا ما هي الآثار والثمار المترتبة على تعزيز الوسطية، سددك الله. الحمد لله رب العالمين، وبعد فإن هذا المحور مهم جدا، فحينما أهتم بشيء لا بد أن أعرف ثمراته المترتبة عليه. حينما أزرع وسطية فإن ثمارها ستكون يانعة، وحينما أزرع غلوا أو تفريطا فلا شك أن الثمار ستكون مرة على زارعها وساقيها وحاصلها. والثمرات المترتبة على الوسطية والاعتدال وعلى محاولتنا للتطرف
من هذه الثمار التوحيد والذي هو أكبر الثمار وأعظمها. فكلما تمسكنا بالوسطية كلما نما توحيدنا. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أي شرك. تقدم معنا أن بوابة الشرك الظلم. أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. كلما كان المجتمع وسطيا كلما كان موحدا وموحدا. انظر إلى الدول الأخرى التي يوجد فيها غلو في الصالحين مثلا لا فيها توحيد. كلما كان هناك غلو كلما نزل التوحيد، وكلما كانت هناك وسطية كلما حل التوحيد. بلدان كثيرة فيها طواف بالقبور واستشفاع بغير الله جل وعلا، وفيها وضع الأموات في المساجد، وفيها دعاء غير الله سبحانه وتعالى، وفيها غلو في العقائد إلى غير ذلك. فكلما كان هناك غلو في مكاننا كلما قل التوحيد، والضد صحيح أيضا. فمن ثمرات الوسطية ومحافظتنا عليها بقاء التوحيد. الثمرة الثانية بقاء الأمن والأمان، وهذا أمر مهم جدا. كلما كان المجتمع حريصا على الوسطية حل الأمن، هذه ثمرة عظمى. وكلما كان فيه غلو في جوانب معينة كلما اهتز الأمن، وهذا معلوم. تخيلوا معي أن هذا المجتمع مثلا قال الله وإياكم فيه تكفيريون أهل تكفير وغلو، هل نأمن على أبنائنا، على أرواحنا، على مساجدنا؟ الجواب لا. ونتائج هذا راسلناها في السنوات الماضية حينما كان هناك غلو وتكفير، حل التفجير والتدمير، وبدأنا نشعر بشيء من عدم الأمان. وحينما حاربنا الغلو وحاربنا هذا التكفير وهذا التدمير الحمد لله ننعم بإيمان وأمان ربما أكثر من السابق. هذا بفضل الله، ثم بفضل تمسكنا بالوسطية ومحاربتنا للغلو. هذه ثمرة عظمى الأمان. من منا لا يريد أن يعيش بأمان واطمئنان؟ والله لو قالوا لنا نعطي كل واحد منا ريال فقط يعيش عليه سنة كاملة لكنه آمن، أو نعطيك مليار وأنت مهدد بالقتل وتفجير بيتك ومسجدك في أي لحظة، لاخترت الريال على المليار. أحد يعارض هذا؟ لا أظن، بل أزم أن الجميع موافق على هذا الاختيار. الأمن والأمان من ثمرات الوسطية والاعتدال، والخوف والإرهاب من ثمرات الغلو والتطرف. الثمرة الثالثة وهي ثمرة عظيمة جدا الجماعة، وضدها الفقر. كلما كان المجتمع متمسكا بالوسطية كان مجتمعا في أجساده وأرواحه وقلوبه وإنسانه ومكانه. وكلما كان المجتمع فيه غلو أو تفريط كلما تفككت جماعته، وهذا أمر ملموس جدا وأمر معروف. فالجماعة أمر مهم جدا، ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم ذكر في بعض الأحاديث أن الذي يخرج على الناس يريد أن يفرق جماعته تخلصوا منه، اقتلوه كائنا من كان، لأنه صلى الله عليه وسلم يعلم هذا المتطرف يريد أن يفرق الناس، فأمر بقتله لتبقى هذه الجماعة. فالجماعة رحمة والفرقة عذاب. كيف نحافظ على الجماعة؟ نحن هنا في وطن التوحيد المملكة العربية السعودية. ننعم بالتوحيد؟ الجواب نعم. ننعم بالأمان؟ الجواب نعم. ما أسباب التوحيد والأمان؟ الوسطية، لا أشك في ذلك أبدا. نحن في المملكة ولله الحمد نعيش في الوسطية. ولاة أمرنا وسطيون، علماؤنا وسطيون، كثير من دعاتنا وسطيون، آباؤنا
أو العالم أو الداعية شق عن الوسطية وانحرف وأصبح تكفيري تهجيري تدميري يربي الأبناء على السياسة وعلى التحزبات وعلى التكفير والتهجير اختل التوحيد واختل الأبناء. الأمر الرابع الانتصار على الأعداء. الوسطية هي السلاح الوحيد للنصر على الأعداء كائنا من كان، مهما كان نوع هذا العدو أو لونه أو جنسه أو وطنه أو بلده أو عقيدته أو دينه. إذا كنت وسطي والله لتنتصرن على هذا العدو كائنا من كان، مهما كان سلاحه أو عتاده أو جنده أو مقوماته. الوسطية هي سلاحنا للنصر، سواء كان هذا العدو الكافر من خارج البلد أو الفاجر والمفجر من داخل البلد. الوسطية هي سلاح للنصر. العدو الله سبحانه وتعالى أمر بالوسطية للنصر على أعدائه، لا نعتدي عليه وفي نفس الوقت لا نعتقد أنه من المسلمين فله حقوق. لذلك الله سبحانه وتعالى ماذا قال عن المحاربين؟ لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. انظروا إلى الوسطية، إنما ينهاكم الله أذان. أي نعم. أشهد أن لا
أيها الإخوة، والأخوات، ذكرنا آنفا أن الله سبحانه وتعالى يأمرنا بالوسطية حتى مع أعدائنا. يقول سبحانه وتعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوا. قال في الآية التي تليها: إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوا. إذن حتى مع أعدائنا هناك وسطية، وهذه طبعا خاضعة لأحكام الشرع ولقرارات ولاة الأمر والعلماء. لكن التنظير العام أن هناك كافر لا يعتدي عليه وأحفظ له حقه، وهناك كافر ربما قاتله بالضوابط التي لا تخفى عليكم ولا تخفى على كل مسلم عام. إذا الوسطية فيها نصر على الأعداء، سواء أعداء الخارج أو أعداء الداخل. أعداء الداخل هم المتطرفون والغلاة الذين يرون في الأحزاب نجاة للأمة أو في أو في الانحلال وترك التدين نجاة للأمة. لا، نحن وسطيون ولله الحمد. الثمرة الخامسة: الأمنية الكبرى أن تعود أمة الإسلام كما كانت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أردنا أن تعود حقا لا بد أن نعود إلى الوسطية ونتمسك بها تعلما وتعليما وتطبيقا. أما أن نقول نحن وسطيون ولسنا بوسطيين فلن تنتصر الأمة ولا تعود. إذا أردنا أن تعود أمة الإسلام كما كانت لا بد أن نعود إلى هذه الوسطية. إذن الثمرات الخمس، الثمرات الكبرى، من يشارك فيها؟ أولا بقاء التوحيد، من ثمرات الوسطية بقاء التوحيد. ثانيا بقاء الأمن والأمان. ثالثا بقاء الجماعة. رابعا الانتصار على الأعداء في الداخل والخارج. خامسا عودة الأمة. الأمنيات الخمس الكبرى هذه صدقوني والله لو أقمنا مئات المحاضرات وآلاف الندوات ومليارات المؤتمرات ما لم تكن فيها الوسطية هي النجاح ستفشل جميع هذه المؤتمرات ولن تعود أمة الإسلام. أختم بأمر مهم جدا جدا. عرفنا الوسطية بأدلتها، يجب علينا أن نعرف أن هناك أناس استغلوا مصطلح الوسطية في تمرير الباطلية. وعلى عجالة أضرب لكم بعض الأمثلة. ذكرنا وهذا أمر مهم جدا أن الوسطية تعرف على أنها العدل والخيار، ليست وسط، هي وسط بتحريك حرف السين وليست بتسكين. أحيانا تأتي وسطية أي أنها وسطا بين وسطين بين المتطرفين، وأحيانا تأتي بأنها الحق ضد الباطل. ليس دائما تكون الوسطية هي أمر متوسط بين الطرفين، لا. أهل الباطل أخذوا هذا التعريف، أي شيء يترددون فيه أخذوا الوسط ليمرروا باطلهم. انتبهوا، الوسطية هي العدل والخيار. يعني قد تكون الوسطية ضد الحق وقد تكون وسطا بين المتطرفين. أضرب لكم أمثلة مما مرره أهل الباطل على كثير من أبناء الأمة. يقولون أهل البدع وأهل الأحزاب وأهل التنظيمات السرية كما اصطلت الأمة نارها الآن، مثل جماعة الإخوان المسلمين وجماعة التبليغ والدعوة وجماعة داعش وجماعة الرافضة والليبرالية والعلمانية إلى غير ذلك مما دولتنا ولله الحمد بقادتها وعلمائها يحاربون هذه الأفكار الدخيلة على أمة الإسلام. أهل الباطل ماذا يقولون؟ قل طيب هذا باطل وهذا الأحزاب
وجماعات تكفيرية، وش رأيكم نأخذ منهم الخير ونترك الشر؟ هل الوسطية هذه صحيحة؟ هل الوسطية هذه صحيحة؟ ترى هذه من أكثر الوسطيات الخاطئة التي تنتشر بين أبناء المسلمين. يقول لك يا أخي صح جماعات بس إسلامية يا أخي مسلمة، خلونا نأخذ خيرها ونترك شرها. ما أوقع أمة الإسلام أو أمة الإسلام في هذا إلا هذا التنظير الوسطي الخاطئ. كيف خاطئ؟ كيف أنا أعلم أنه خاطئ؟ نقول نقرأ كتاب الله، قال تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا من يكون بالله لست منهم في شيء، يعني ما نأخذ الخير ونترك الشر. لست منهم في شيء، لا في خيرهم ولا في شر، اتركهم لكي تبقى على الوسطية. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، يعني الأحزاب والتنظيمات لست منهم في شيء. لا يدفع عليك أحد الناس يقول يا أخي خذ الخير واترك الشر، لا، الخير موجود عند أهل السنة والجماعة، عند الوسطيين، عند الشيخ بن باز والألباني وابن العثيمين والفوزان والعلماء السابقين، الحمد لله الخير واجب. أما أصحاب التنظيمات الإخوان التبليغ ما أدري إيش اللخبطة هذه، لا تأخذوا بقول أحد منهم من أجل السلامة، فالسلامة لا يعدلها شيء، وامتثالا لقوله سبحانه وتعالى: لست منه في شيء، يعني لست منه في محاضراتهم ولا في كتبهم ولا في حزبياتهم ولا في خروجهم ولا في مظاهراتهم ولا في جميع تنظيراتهم ولا في رموزهم أبدا. الحمد لله الله كفانا بالوسطية وبالاعتدال. خذ مثال ثاني حتى لا أطيل عليكم. في الزمن السابق بعض المحسوبين على المسلمين قالوا يا أخي مرتكب الكبيرة، شخص سرق مثلا أو عزكم الله زنا أو كذا، قالوا والله في ناس قالوا كافر اللي هم الخوارج، وفي ناس قالوا ما يكفر أبدا، في ناس قالوا احنا وسطيين. وش رايكم؟ مرتكب الكبيرة له كافر ولا مسلم؟ معتزلة. كيف له كافر ولا هو يا كافر يا مسلم؟ الوسطية تتجلى عند أهل السنة والجماعة، يقولون مرتكب الكبيرة مسلم ولكنه معرض لغضب الله عز وجل أو معرض لعقاب الله، إن شاء الله عز وجل غفر له وإن شاء عذبه ثم يدخل الجنة، لكنه مسلم. خوارج قالوا لا كافر، وقالوا ناس وسطيين قالوا لا، وش رايكم في مرتكب الكبيرة العاصي لا هو مسلم ولا هو كافر؟ هذه وسطية صحيحة؟ لا، وسطية صحيحة عند أهل السنة والجماعة. هناك ناس قالوا مثلا أهل السنة والجماعة يثبتون أسماء الله وصفاته كلها. هناك طوائف أخرى قالوا ما في لا أسماء ولا صفات، منكرها كلها. جاءوا الأشاعرة قالوا وش رأيكم نكون وسطيين؟ نثبت سبب والباقي نقول. هل هذه وسطية صحيحة؟ وسطية لا صحيحة. الأدلة تحمل الوسطية. انظر معي وأختم بهذا. انظر معي الآن إلى التفكير في الوسطية وهو التفكير الخاطئ، الذين لا يفرقون بين العدل والمساواة. يقولون نساوي بين الرجل والمرأة، وسطيين، المرأة والرجل سواء. هل هذا صحيح؟ ما هي الوسطية في الإسلام؟ العدل بين الرجل والمرأة، وليس المساواة بين الرجل والمرأة. اتخذوا من لفظة المساواة لتمرير وسطيتهم الباطلة. يعني الآن هل نساوي بين شخص طويل وشخص قصير؟ لا يستوي. شخص مثلا في أول جامعة، هل نساوي بطفل عمره 3 سنوات في المصروف؟ نساوي ولا نعدل بينهم؟ قال صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله واعدلوا بين أبنائكم. ما قال ساوي. المساواة ظلم، المساواة ظلم في كثير من صورها، وليست من الوسطية في شيء. يقولون نساوي بين الرجل والمرأة، هذا خطأ، هذا ظلم. إذا ساويت المرأة الجميلة الضعيفة تساويها بالرجل، تقول للمرأة مثلا اذهبي وقاتلي، ما تستطيع، لها مميزات. نقول للرجل اذهب واحمل، يعني كيف؟ ما تأتي، لأن الرجل تركيبته التي خلقها الله عليه بهذا النمط، والمرأة بهذا النمط. لكنه العدل، وسطية الإسلام تعدل، ما تظلم المرأة ولا تعتدي عليها، وتعطيها حقوقها كاملة كما ميزها الإسلام مع حقوقها. متى ما فهمنا الوسطية الصحيحة نجونا، ومتى ما اختلت الموازين في فهم الوسطية ضللنا
وركبنا بعد ذلك كثيرا من أنواع الضلالات. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأعتذر عن الإطالة، صلى الله على محمد. شكر الله لكم صاحب الفضيلة. معاشر المسلمين، ونحن نسمع هذه الآثار والثمار المباركة الطيبة المترتبة على تعزيز الوسطية، يجدر بنا معرفة سبل تحقيقها في فكر أبنائنا، ولعل الشيخ حسن سدده الله وأعانه يفيدنا في ذلك مشكورا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد حقيقة يا إخوان الوقت يعني ضاق، لكن يختصر تحقيق الوسطية الحقة بمعنى الوسطية اللي ذكرها الشيخ، وهو الاعتدال والتوسط على المنهج الذي تركه علينا النبي صلى الله عليه وسلم، وألا نهرب من الغلو فنقع في غلو آخر، ومن تكفير المجتمعات إلى تكفير الجماعات. ينبغي أن يكون الإنسان حقا وعادلا في كلامه، ويتكلم عن الوسطية الحقة في منهج الرسول صلى الله عليه وسلم. الإسلام يرفض الحزبية، يرفض الخروج عن الكتاب والسنة، يرفض كل ما يخرج عن مسار الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن أيضا ينبغي المسلم أن يحذر في ألفاظه وفي كلماته وفي نقده لإخوانه المسلمين الذين على منهج أهل السنة والجماعة، بل ينبغي المسلم أن يراعي حق الله فيهم. أختصر يا أخوان في سبيل تحقيق الوسطية قضية الوعي. الوعي مهم جدا، أن يكون عندنا وعي وإدراك في مثل هذا الزمن الخطير. وأضرب لكم مثال يا أخوان، في هذا الزمن مرت أحداث، سواء في الأفكار الضالة أصحاب الغلو أو أصحاب التفريط، سواء أفراط أو فريط، لكن مع ذلك هذا المجتمع المتماسك اللهم لك الحمد والشكر، المتربي على المنهج الحقيقي، ورحم الله علماء السلف يربونهم على الأصول الثلاثة، على الإيمان. دروس الآن يا أخوان لما تقرأ بعض دروس العلماء الربانيين أصحاب التربية في المساجد، مات من مات رحمهم الله وبقي من بقي، التربية الربانية. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب ما كنتم تدرسون. قال أهل التفسير يربونهم على صغار العلم قبل كباره. لما تربت الأجيال على هذا الشيء، انظروا كيف كان المجتمع، والحمد لله مجتمع لله الحمد، مجتمع متربي على الكتاب والسنة اللهم لك الحمد والشكر. وإن حصل شطحات أو انحرافات فإنها بينها العلماء وردوا على من فعل ذلك، أسأل الله أن يحفظهم. لكن ضرورة الوعي مهم جدا، أن يكون مجتمعنا واعي. الآن يا أخوان من يجد في مجتمعات الآن من يؤيد أي فكر ضال؟ اللهم لك الحمد والشكر. من يجد في هذا الزمن من يؤيد التساهل والانحراف والدعوات التغريبية والشر؟ لا تجد، الحمد لله، الكبير والصغير ينكرها. هذا يدل على أن المجتمع مربى تربية إيمانية على علماء هذا البلد المبارك. أسأل الله أن يحفظنا ويكم ويوفقنا ويكم. هذه بشائر يا إخوان. الحدث اللي حصل في نيوزيلندا هناك، وفقنا الله وياكم، بفعل ما فعل ذلك المجرم، لكن التضافر تعاطف المجتمع مع المسلمين هناك، لا تتوقع أن حب الإسلام وإلا ضعف منهم، فالكفار يد واحدة على المسلمين. لكن عكس أمرين اثنين. الأمر الأول ما كان يتخلق به بعض أبناء المسلمين في تلك البلد من الخلق والوسطية والأدب والتعامل المبارك. الأمر الثاني وهو مهم جدا، أن الله الذي لا إله إلا هو يريد أن يظهر دينه. الله يقول جل وعلا: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقوله صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار ولا يدخلن الله هذا الدين كل بيت مدر وبر بعز عزيز أو بذل ذليل. عز يعز الله بالإسلام وأهله، وذل يذل الله بالكفر أهله. فأقول يا أخوان، عند هذا النقطة بالذات، وأعظم ما نحقق به الوسطية أن يكون عندنا وعي من خلال الرجوع إلى المصدر الكتاب والسنة، الرجوع إلى العلماء الربانيين. يضبط الإنسان مصادر يا أخوان.
المصادر الإسلامية، مصادر يعني العلماء الربانيين كما قال الله جل وعلا: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. من هم أهل الذكر؟ من اشتهر بعلمه وفضله وخيره واتباع لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. هذا الأمر مهم، وفقنا الله وإياكم، وأن يكون ذلك إخوان وعيا فينا، وفقنا الله وإياكم. ونحن أختم بالحديث، ينبغي أن نوعي أجيالنا وعي عام، أختصر وأختم به كلامي، أننا أمة أعطانا الله أفضل منهج، اللهم لك الحمد والشكر. من اللي وضعه؟ هو الله، فاستمسك بالذي يوحي إليك إنك على صراط مستقيم. الأمر الثاني أننا بفضل الله نتبع أفضل شخصية في التاريخ، اللهم صل وسلم عليه، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، اختاره الله لنا، أسأل الله يجعلني وإياكم من أهل شفاعته. لم نراه في الدنيا ولم نعيش معه، لكن أسأل الله أن يحقق فينا ما حديث النبي صلى الله عليه وسلم عندما نظر إليه أحد أصحابه فقال: طوبى، أو قال ذلك الصحابي: هنيئا لمن رآك وآمن بك يا رسول الله. فقال: طوبى لمن رآني وآمن بي، وطوبى ثم طوبى ثم طوبى لمن آمن بي ولم يرني. قال شراح الحديث: طوبى خير كثير في الجنة، من ضمنه شجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. فأقول وفقنا الله وإياكم، ينبغي أن نعرف هذا الأمر، وأن نعلم الأمر الأخير من هذا الأمور، وهو بعد أن نعرف قيمة هذا المنهج وقيمة هذا النبي. النقطة الأخيرة أن الله قد وعد هذه الأمة بالنصر والتمكين والعاقبة الحسنة، فلا يتسرع متسرع، ولا يتعجل متعجل، ولا ينحرف منحرف، ولا يطبق مناهج منحرفة حتى يريد نصرة دينه، بل الله جل وعلا قد تكفل بدينه وحفظ رسالته واستمرار هذا الدين والعاقبة المتقين. يقول صلى الله عليه وسلم في حديث ثوبان رضي الله عنه في صحيح الإمام مسلم: إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن ملك أمتي سيبلغ ما زوي منها. ثم قال في نهاية الحديث: ولا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة، لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. فتبا لمن حرف على المنهج إفراطا أو تفريطا، والدعاء لمن لزم الوسطية واستقام على دينه، فإن الدين دين الله، والرسالة رسالة النبي صلى الله عليه وسلم، والأمر لله من قبل وبعد. صلى الله أن يوفقنا إياكم. وأقول أيضا ينبغي أن لا يتسرب إلى أوساطنا الذل والخور والتراجع، لاستهزاء مستهزئ أو سخرية ساخر أو نقمة حاقد أو تجريح حاقد من الحاقدين، بل ينبغي أن نعرف أن المستقبل بيد الله، وأن نتذكر قول الله جل وعلا: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. نسأل الله أن ينصر دينه وينعل كلمته. بل الله جل وعلا يخبر نبيه صلى الله عليه وسلم موسى عليه السلام وهو في أحلك الظروف التي ما مرت على التاريخ. يقول الله جل وعلا كما حكى الله عن موسى عليه السلام: قال موسى لقومه: استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة المتقين. نسأل الله أن يحفظ مجتمعاتنا على كل شيء قدير. فالله وفقنا الله وإياكم في نشر الوعي في أوساطنا، الرجوع إلى الكتاب والسنة، إلى العلماء الربانيين، ترك يا إخوان المناهج المنحرفة، أخذ العلم يا إخوان من أهل السنة والجماعة، وفقنا الله وإياكم، أن نرد على المبطل، وأن نكون أهل عدل في حكمنا على إخواننا في أي بلد كان وفي أي أمر. من كان على الكتاب والسنة فأخونا وفقه الله ويسر الله أمره، ومن حرف فإنا ننصح ونعيد إلى صوابه. أسأل الله أن يجعلنا وكم موفقين ومن الثابتين على دينه. شاكرا لكم حسن الاستماع، وشاكرا للمنظمين لهذه الندوة. أسأل الله لهم التوفيق والسداد. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد. صلى الله على رسول الله. ختاما أيها الأحبة، نعلم أننا في هذه البلاد المباركة بلاد الحرمين قد متعنا الله عز وجل بنعم عظيمة، أرغد عيشنا وأمن أوطاننا وولانا خيارنا وبارك في أرزاقنا. وهذه النعم إن كانت مسرة ومبهجة لكل محب، فهي حسرة وويل لكل حاقد. فلا بد أن نراعيها وأن نسعى في حفظها، وأن نتكاتف مع ولاة أمرنا. نسأل الله تعالى أن يديم علينا وعليكم فضله. ختاما، نسأل الله تعالى بمنه وكرمه وولائه وهو القادر. اللهم يا كريم يا رحمن يا ودود يا منان، اللهم انفعنا بما سمعنا من علمائنا ومشايخنا سددهم الله، وأرشدنا للحق إنك على كل شيء قدير. كما أسأل الله تعالى بمنه وكرمه وولائه وهو الكريم الجواد البر الرحيم
للحاضرين والمستمعين وسائر المسلمين. اللهم اجعل لهم من كل هم فرج، ومن كل ضيق مخرج، ومن كل بلاء عافية. اللهم يسر أمورهم واشرح صدورهم واغفر ذنوبهم واستر عيوبهم. اللهم اشف مرضاهم واغفر لموتاهم وعاف مبتلاهم. إلهنا وخالقنا، اللهم إن بنا من النعم ما لا يحصيها إلا أنت. أرغدت عيشنا وأمنت أوطاننا وليتنا خيارنا، باركت في أرزاقنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، واجعلنا من الشاكرين لك يا رب العالمين. إلهنا، اللهم كما أرغدت عيشنا وأمنت أوطاننا، اللهم أرغد عيش المسلمين في كل مكان. اللهم أرغد عيش المسلمين في كل مكان، ولهم خيارهم، جنبهم شرارهم، احقن دماءهم. إلهنا وخالقنا، اللهم انصر جنود المرابطين على الحدود. اللهم قو عزائمهم وثبت أقدامهم وسدد رميهم. اللهم إن الأرض أرضك والسماء سماؤك والبحر بحرك، اللهم سخرها لهم يا رب العالمين. اللهم يا كريم ورحمن، اللهم وفق رجال أمننا في الداخل، أعنهم على ما فيه حفظ أمن المسلمين، واجزهم عنا خير الجزاء يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لهداك، واجعل عملهم في رضاك. اللهم اجزهم عنا خير الجزاء يا رب الأرض والسماء. إلهنا وخالقنا، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم إنا نبرأ من حولنا وقوتنا وتربيتنا. اللهم اصنع ذرياتنا بعينك، واكلأهم برعايتك، واحفظهم بحفظك. اجعلهم قرة عين لنا في الحياة وعاقبا صالحا لنا بعد الموت يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا أحياء وأمواتا. اللهم من كان من آبائنا وأمهاتنا حيا، اللهم اجعل حياتهم سعيدة هانئة. اللهم اشفهم وعافهم وارفع ما بهم، تمم عليهم الصحة، واختم لهم بالخاتمة الحسنة يا رب العالمين. إلهنا، اللهم من كان منهم ميتا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اجعل ما أصابهم في حياتهم كفارة ورفعة لهم في الدرجات وحطا عن السيئات يا رب الأرض والسماوات. كما نسأل الله تعالى في ختام هذه الندوة للقائمين عليها، وعلى رأسهم معالي الوزير الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ ومن سعى وبادر ونسق، نسأل الله تعالى أن يبارك في أرزاقهم وفي جهودهم، كما أسأل الله تعالى أن يبارك للجميع، إنه على كل شيء قدير. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.